تفضلوا يا جماعة، أمانة أمانة، حضرتوا ما حضر واجبكم. الله يزيد فضلك. شو قبشيني؟ إيه ما شاء الله لا قوة إلا بالله، إن شاء الله جوازة الدهر يا فوزية، إن شاء الله بيغلبك بالمال بتغلبيه بالعيال. شو بنا فريال؟ عم تتمقلسي علي؟ لا والله ما عم بتمقلس عليكي، فرحانت لك من صمصومة قلبي، ولولا العيب والحيا كنت زلغطت لك. لك فريال، لك فريال قصري الشر يبليكي بحمى، شو بتقولي يا شر اشتر؟ والله لو أعرف إنك جاي مشان الشغلة ما كنت اجيت معي. لك والله ما عم بتمسخر، شبكي امزكي، ليش عم بتحطيني بذمتك؟ لك عن جد عم هني وبارك وبدي حلي تمي كمان. وها يو يو يلي بيسمعك بيقول ما بتعرفي القصة وما فيها، لك كل هالجوازة هيك وهيك يعني شم ولا تدوق. شلون يعني هيك وهيك لك فوزية؟ لك شمرا شو نسيتي إن كل الجوازة تشحيشة مشان ارجع له لأبو بدر؟ لا اوعي اوعك تفكري هيك يا فوزية، حرام ما بيجوز. أول باشتان هي جوازة على سنة الله ورسوله، ما في لعب بالدين. ايوه. وتاني باشتان سيرة أبو بدر العجيبية على لسانك ما بيجوز، وخص نص قدام جوزك أبو عصام، لأنك صرتي حلالة وشرفه وعرضه بيفرمك فرم، عم تفهمي؟ قدام مين؟ جوزك أبو عصام صرتي حلاله، وإذا مالك مصدقة اسأليها لضرتك أم عصام. إيه بتكون عم تسمعنا. وليه على عيونكم انتم التنتين على الفصل، وليه على عيونكم تروحوا خنق؟ شو صار بالقهوة يا دلال؟ تفضلوا. شايفة؟ شايفة هالمقوصة فريال؟ قال جاية تبارك، جاي على بالي اطلع انقرا بهدلة وقلعها من البيت. لك لا ايام شو هالحكي؟ شو بدها تحكي الناس علينا؟ خلص اتركيها. شو بدهم يحكوا؟ ما شايفة كيف جاية تشمت فيني؟ والثانية ام زكي دبارة عندي. يا ماما تقبري قلبي روقي، خلصت القصة، مو أبي راح لعند أبو بدر مشان يطلقها ويجي أبو بدر ياخذ مرته، خلص روقي. الله يمضي هالنهار على خير. آمين يا رب.